Licence ديالها وبدات كتقلب على خدمه، ما لقاتش الخدمه، كتقلب كتقلب والو. صافي، تما جا ايمن قال لها: شوفي، دابا c'est le moment نهضر مع داركم ونقولها ليهم ومن بعد نتزوجوا. مشات عاودت هضرت مع ماماها، قالت لها: انت كتشوفي كلشي على عينيك، الخدمة ما لقيتهاش وها انا جالسة حداك في الدار. دابا واش غادي نتزوج ونمشي نعيش حياتي والسيد لاباس عليه ما ناقصو حتى شي خير، غيعيشنا كاملين مزيانين، ولا بغيتي نبقى جالسة حداكم هنا تصرفوا عليا وانا لا قرايه لا خدمه؟ قالوا لها واخا. مشات هضرت مع باها، نفس الشيء، قال لها: OK، الله يسهل عليك. جا ايمن دارهم، تعرف على والديها، كان دري نقي، ما ناقصه حتى شي حاجه. قالها OK، باها قالها: واخا، دابا حنا ما عندناش في تقاليدنا ديك غتخطبي 7 سنين عاد باش تزوجي. قال لها: دابا غتيسر الامور ان شاء الله، نقضيو الغرض. قالت ليه واخا.